السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا نديرو ان بتي رابيل سور لي سويت نيميريك. وفي هذا الرابيل هذا غادي نشوفوا لي كيسيون برينسيبال اللي تعطى لكم في الامتحان الوطني في كونسيرنون لي سويت نيميريك. بون نشوفوا بعدا لي ديفينيسيون ومن بعد نديرو ان اكزامبل ونفهموا فيه هادشي كامل. بون première définition, UN est dite une suite croissante si UN plus 1 moins UN supérieur ou égal à 0. يعني إمتى تنقولوا بأن UN est une suite croissante؟ ملي تنحسبوا UN plus 1 moins UN وتنجبروها بأنها supérieure à 0. Dans ce cas, on peut dire que la suite est croissante. Ça fait إمتى تنقولوا UN est une suite croissante؟ ملي تنحسبوا UN plus 1 moins UN تنجبروها أكبر من الصفر. وحنا غنشوفوا الأمثلة كيفاش نبينوا هادشي. Contexte, on peut dire que UN est une suite décroissante. ملي تنحسبوا هاد لا ديفيرونس ديال UN plus 1 moins UN وتنجبروها est inférieure à 0. صافي décroissante خاصك تحسب UN plus 1 moins UN وتلقاها inférieure à 0. croissante تلقى UN plus 1 moins UN supérieur à 0. كيفاش غنلقاوها supérieur à 0 ولا inférieur à 0؟ On va voir هادشي هذا في ان اكزامبل. السؤال اللي تيتعطى لكم بعد هو montrer que la suite est convergente. Pour montrer que la suite est convergente عندنا deux cas على حسب الحالة اللي عندك. لا لقيتو بان لا سويت كرواسونت وماجوري تتقول ليه راه الي كونفيرجونت، غير تقول ليه غير هاد الجمله هادي، غتقول ليه بان لا سويت كرواسونت اي ماجوري بار واحد لو نومبر اللي عندك، غتقول ليه دونك الي كونفيرجونت. ولا تكون عندك اون سويت ديكرواسونت ومينوري، غتقول لي شنو هي ماجوري. ماجوري يعني باغ اكزومبل هاد la suite هادي UN inférieur est égal à 2. Donc elle est majorée par 2. هادي elle est majorée par 2. UN supérieur ou égal à مثلا 1 هادي elle est minorée par 1. هادي c'est une suite minorée par 1. يعني chaque terme باش ما عوضتي هاد لا فالور ديال ان ديما غتلقى هاد لا فالور الي سوبيريور ا 1. دونك هنا اون دي كو لا سويت اي مينوري بار 1 وهنا لا سويت اي ماجوري بار 2. يعني ملي تكون انفيريور تنقولوا ماجوري، ملي تكون هي سوبيريور تنقولوا مينوري. دونك pour dire que la suite est convergente خاصها تكون يا اما croissante majorée ولا تكون ديكرواسونت مينوري. جو ريبيت هادشي كامل غنشوفو في ليكزامبل، غير هو باش تفهم هادشي مزيان خاصك تتبع لي فيديو كاملين. دونك شفنا في البروميير كا كيفاش نعرفوها ان كرواسونت ولا ديكرواسونت، وشفنا دابا كيفاش نقولوا بانها لي كونفيرجونت. المساله الثانيه غادي ندوزو لي تيب ديال لي سويت. دابا عندنا اون سويت، عندنا دو تيب، عندنا سويت اريثميتيك وعندنا سويت جيومتريك. نشوفوا لي كيسيون اللي تيتعطاو لكم في سويت اريثميتيك. بروميير كيسيون تيقول لك مونطري كو UN est une suite arithmétique. montrer que UN est une suite arithmétique. شنو تدير انت؟ تمشي تحسب UN plus 1 moins UN. هاد لا ديفيرونس هادي تتلقاها تتساوي واحد ان نومبر كونستون كي appartient R. ما فيش، يعني ملي تنقول نومبر كونستون يعني ما فيش ان نومبر بحال 2 بحال 3 بحال 5 بحال 1 على 2. المهم ان نومبر. الا حسبتي يو ان بلس 1 موان يو ان ولقيتيها تتساوي واحد العدد تتقول بان يو ان سي اون سويت اريثميتيك دو ريزون. هذاك العدد تسمى لا ريزون دو لا سويت اريثميتيك. صافي دو ريزون ار تو انديك هذاك لا ريزون شحال تتساوي. دونك تمشي تحسب يو ان بلس 1 موان يو ان تلقاها تتساوي واحد العدد، هذاك العدد سابيل لا ريزون. دوزيام كيستيون تيتعطى لك في سويت اريثميتيك تيقول لك écrire UN en fonction de n. دابا تنهضروا على سويت اريثميتيك تيقول لك écrire UN en fonction de n.
تتسمى هذاك يو ان تتسمى لو تيرم جينيرال. لا فورمول ديالو او ليكريتور ديالو الا كانت سويت اريثميتيك هي يو ان est égal à UP plus n moins P fois R. هاد ار شنو هو؟ هو ديك لا غيزون اللي خرجات، هو داك العدد اللي خرج لينا. واخا و بي شنو هي؟ بي واحد ان نومبر انفيريور او ايغال ا ان، يعني تيكون بي انفيريور او ايغال ا ان. غنقول لك شنو الدور ديال هاد بي هذا. و ان نومبر اونتي ناتوريل تنخليوه فاريابل، يعني ما تنعوضوهش. اللي غنعوضو بي وغنعوضو ار. نعاودو الا قال لك écrire un en fonction de n تدير هاد لا فورمول اللي هي un plus تتساوي up plus n moins p fois r. الوغ باش تعوض انت هاد بي، الا كانت عندك في التمرين n appartient n، الا كانت عندك n appartient n عوض هاد بي بزيرو. غتكتب ليه بحال هكا، غتكتب ليه un تتساوي u0، يعني غتعوض هاد بي بزيرو، n moins 0 يعني غتولي غتبقى لينا غير n فوا لا غيزون. دونك هنايا شنو غنعوضو؟ غنحسبو u0 هي اللي غنحسبو ليهم، وغنعوضو ليهم هذيك r اللي لقينا في من درنا سويت اريثميتيك. دونك غادي نلقاو مثلا يعني غنكتبو un تتساوي u0 بلس n فوا r. هاد u0 لو بروميير تيرم غنكونو حسبناه، وهاد r عندنا، وغنكتبو لهم un est égal à u0 بلس. بحالاش نعطيك مثال. مثلا لقيتي بأن لا غيزون r تتساوي جوج، و u0 حسبتيها لقيتيها 3، وبغينا نكتبو un en fonction de n. اش نكتبو لهم؟ un تتساوي u0 بلس n فوا r. شنو غتعطينا هادي ملي غنعوضو هادو؟ غتعطينا u0 un تتساوي u0 هي 3 بلس n فاش نضربها في جوج، يعني هي جوج n، ونكتبو لهم هكا ونخليوها، ومنساوش نكتبو لهم n appartient à n. صافي. هاد u0 غتكون عندك، ولا انت غتحسبها و r غتكون خرجتيها وغتعوضها بحال هكا. حنا غنشوفو في التمرين، غير عقلوا على هادشي غنشوفوه. هادي الا كانت عندنا n appartient n تنعوضو بي بزيرو، ولكن الا كانت عندكم n appartient n étoile ما تنعوضوش هاد بي بزيرو، تنعوضوها بواحد. بواحد. الا كانت عندكم n appartient n étoile فين غتكون عندك هادي؟ في التمرين. غادي يعطيك n appartient n étoile. دونك في هاد لو كا غتعوض هاد بي بواحد، دونك غتولي عندك u1 بلس n ماشي ناقص صفر. اش قلنا عوضنا؟ باش عوضنا بي بواحد، دونك غتكون عندك n moins 1 فاكتور r. r سي لا غيزون، وغتحسب لي هاد u1 ولا غيزون راه عندك وصافي، وتحط لي لا فورمول. بحالاش مثلا غتكون حسبتي u1 مثلا لقيتيها هي 4، و r لا غيزون لقيتيها مثلا شحال لقيتيها؟ واحد يلا. دونك لا فورمول عندنا هي un تتساوي u1 بلس اش قلنا n moins 1 فوا لا غيزون. u1 شحال؟ 4 بلس n moins 1 فوا 1 لأن لا غيزون 1. دونك هي un تعطينا 4 بلس n moins 1 لا ضربتيها في واحد غتبقى n moins 1، يعني un en fin de compte هي 4 moins 1 هي 3 بلس n. صافي. وما تنساش تكتب n appartient n étoile هنا. هادشي اللي عندك، يعني ما كانش باينه في الفيديو. 4 moins 1 هي 3 بلس n وصافي تخليها هكا. دونك حنا شفنا شحال من كيسيون، شفنا جوج. كانت اريثميتيك غتحسب u1 بلس 1 موان un غتخرج واحد العدد هي لا غيزون. قال لك كتب un écrire un en fonction de n، غتكتب لي هاد لا فورمول un est égal à up plus n moins p fois r.
هادي في حالة إلا كانت هاديك لا سويت أريتميتيك تكتب هادي. باش تعوض هاد بي تعوضها بزيرو إلا كانت ان أبارتيان ان، وتعوضها بواحد إلا كانت ان أبارتيان ان إيطوال. ندوزو لا ديغنيغ كيسيون اللي تتعطينا في سويت أريتميتيك. تيقول لك حسب لا سوم دي تيرم كونسيكوتيف، يعني لا سوم ديال هاد لي تيرم كونسيكوتيف، يعني يو بي بلس يو بي بلس ان بلس اكسيتيرا جوسكا يو ان. كيفاش نحسبو هاد لا سوم؟ عندنا واحد لا فورمول الا كانت عندنا لا سويت اريتميتيك، تناخدو هاد لانديس لو ديرني انديس ان موان بي n moins p plus 1 fois le premier terme plus le dernier terme sur 2. هذه هي la formule en général. نعطيكم un exemple. بحال دابا مثلا قال لك حسب s من u1 u2 plus حتى مثلا jusqu'à u15 u15. كيفاش نحسبوا هاد لا سوم؟ وكانت عندنا لا سويت اريتميتيك تنديرو ليهم 15 هاد لو ديرني انديس 15 موان 1 وديما تنزيدو هاد الواحد كما عندنا في لا فورمول. ها هو ان موان بي بلس 1 ديما بلس 1. ها هو بلس 1 تنديرو 15 موان 1 بلس 1 فوا le premier terme U1 نزيدو عليه U15 ونقسمو على جوج. إذا غتولي عندنا 15 نقسم منها واحد وزيد على واحد هي 15 مضروبة فاش في U1 بلس U15 سور 2. غتقولي ملي غنجيبو هاد U1 و U15 غتكون حسبتيهم وغنديرو شي تمرين ونوريك كيفاش نحسبوهم U15 و U1 سور 2 صافي. وهادشي اللي خرجنا نضربوه في 15. يعني شنو قلنا؟ تنديرو 15 تنقصو منها واحد، هادي ناقص هادي تنزيدو ديما واحد، و تنديرو فوا لو بروميير تيرم هو U1 بلس لو ديرنيير تيرم هو U15 ديفيزي توجور سور 2. ان اوتر اكزومبل مثلا نعطاك S تتساوي مثلا U3 U4 جوسكا U20. اش غنديرو ليهم؟ غنكتبو 20 moins 3 plus 1 toujours plus 1. يلا شنو غنضربو؟ premier terme هو U3 plus le dernier terme هو U20 ونقسم على جوج. très simple. وهاد U3 و U20 غنكونو حسبناهم. alors on passe دابا حنا شنو درنا هنا؟ درنا سويت اريتميتيك لي كيسيون اللي تيتعطاو فيهم حتى تراجعوهم. دابا ندوزو دوزيام تيب اللي هو سويت جيوميتريك. سويت جيوميتريك لي ميم كيسيون كي سو بوز في لا سويت اريتميتيك هما اللي كي سو بوز في سويت جيوميتريك، ولكن تنجاوبو عليهم بطريقه اخرى. بالنسبه لسويت جيوميتريك تيقول لك بروميير كيسيون مونطري كو في ان ولا يو ان سا ديبون على لو نون ديال هذيك لا سويت. مونطري كو في ان ايت اون سويت جيوميتريك. مونطري كو يو ان ايت اون سويت جيوميتريك. شنو تدير؟ تتمشي تحسب في ان بلس 1 وملي تحسب في ان بلس 1 تتلقاها تتساوي واحد لو نومبر كونستون فاكتور في ان، يعني كيو فوا في ان. غتقولي هادي ما فهمتهاش انا كيفاش في ان بلس 1 تتساوي كيو فوا في ان. غتحسب في ان بلس 1 اون فا فوار في ليكزارسيس كيفاش نخرجو كيو فوا في ان. المهم العلاقه ديالنا بان عندها علاقه بان في ان بلس 1 تتساوي واحد العدد فوا في ان، هذاك العدد يتسمى لا ريزون. دونك في ان بلس 1 تيكال ان نومبر فيكس كونستون كيو فوا في ان، و كيو سابيل لا ريزون. ان شاء الله غادي نشوفوا دي زيكزارسيس وغنفهموا هاد القاعده هادي. دوزيام كيسيون écrire في ان en fonction de n. ها هي لا فورمول قبيله شفنا ديال اريثميتيك، دابا ديال géométrique. Hier Vn est égal à Vp fois Q, c'est la raison, à la puissance n moins p. n moins p. Là, quand n appartient à n, tu remplaces p par 0. Je ne vais pas remplacer p par 0. Tu vas V0
fois Q c'est la raison, à la puissance n moins 0 هي n. و Q هي la raison. ولا كانت عندنا n appartient n étoile غتكون عندنا هي Vn est égal à V1. ما غاديش نعوضو B بزيرو، غنعوضوها بواحد إلا كانت n étoile. هي V1 fois Q à la puissance n moins 1. Donc n moins 1. شوفوا غنشوفوا هادشي في لي زيكزامبل في التمارين، يعني في لي فيديو اللي غادي يكونوا جايين من بعد، ولا بدا ما نشوفوا يعني لي فيديو كاملين الا بغيتي تفهم هادشي. Troisième question qui se pose, تيقول لك حسب la somme des termes consécutifs في le cas ديال suite géométrique، يعني VP plus VP plus 1 jusqu'à Vn. شنو تدير هنا؟ تكتب لو بروميير terme هو VP fois facteur، يعني facteur 1 moins Q long, c'est la raison, à la puissance le nombre des termes, yani n moins p plus 1, n moins p plus 1, divisé sur 1 moins la raison, yani Q long. Exemple, مثلا هذه في لو كا اللي كانت سويت جيومتريك، قال لك حسب مثلا من V2 V3 jusqu'à V10. وكانت هذه سويت جيومتريك. شنو غنديرو؟ تنكتبو لو بروميير تيرم V2 فاكتور واحد موان لا ريزون، غادي تكون عندك لا ريزون انت تكون حسبتيها، هاد لا ريزون حسبتيها غتكون ديجا حاسبها، غتشد لا ريزون غادي ديرها على بويسونس لي نومبر دي تيرم. شحال لي نومبر دي تيرم؟ ديما 10 موان 2 10 موان 2 بلس 1 توجور بلس 1 divisé sur 1 moins la raison. Où je calcule. Donc je répète, premier terme V2 fois 1 moins la raison à la puissance le nombre des termes اللي هو 10 ناقص 2 ديما زائد 1 divisé sur 1 moins la raison. La raison راه غتكون حسبتيها. Dernière question, les limites. Limite d'une suite définie par exemple, UN est égal à Q à la puissance n. Alors, cette Q a des conditions. Les bornées ou encadrées entre moins 1 et 1. Moins 1 et 1. Alors, la limite à la puissance n, c'est 0. La limite là, c'est 0. C'est-à-dire, un autre مثال. مثلا بغيتي تحسب la limite ديال n tend vers plus l'infini ديالو 1 sur 3 à la puissance n. تتلاحظوا معايا هاد q هادي هي q هي 1 sur 3. تنقولوا لهم on a 1 sur 3 un nombre borné entre moins 1 et 1. كيفاش borné entre moins 1 et 1؟ لأن النوميناتور صغر من الدينوميناتور. إلا كان البسط صغر من المقام راه تيكون دائما محصور بين ناقص واحد وواحد. أنتم لاحظوا معايا البسط صغر من المقام، دونك راه محصور بين ناقص واحد وواحد. تيقول لك هاد القاعدة إلا كان هاد العدد هذا محصور بين ناقص واحد وواحد، ألوغ لا ليميت ديالو تتساوي 0. إلا كانت هاد العدد يعني لا باز إلا كانت بورني اونتر موان 1 et 1، كيفاش نعرفو اونتر موان 1 et 1؟ تيكون البسط صغر من المقام. ألوغ لا ليميت ديالها على بويسونس ان est égal à 0. باغ اكزومبل عطاكم ان اكزومبل حسب هاد لا ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 2 sur 5 على بويسونس n plus 3 sur 2 sur 5 à la puissance n plus 2. قالك حسب هاد لا ليميت. تتمشي لهذا اللي فيه لا بويسونس وتتشوف واش إلي بورني اونتر موان 1 et 1، واش محصور بين ناقص واحد وواحد. محصور بين ناقص واحد وواحد. علاش؟ لأن البسط صغر من المقام. غتقول ليه puisque 2 sur 5
est bornée entre moins 1 et 1, alors la limite ديال هذيك, alors la limite ديال 2 sur 5, غير 2 sur 5 à la puissance n, à la puissance n, تتساوي 0. هذه غير هذه. اللي كانت bornée entre moins 1 et 1, donc la limite ديالها à la puissance n تتساوي 0. donc هذه شحال قلنا 0. شنو غيبقى عندنا في النوميناتور 3, وهذه شحال قلنا 0 لانها هي 0. دونك شنو غيبقى عندنا في الدينوميناتور 2. اذا هذه غتكون لا فالور ديالها هي 0. غيبقى لينا لا ليميت تساوي 3 وهذه مشات 0. غيبقى لنا لتحت 2. ان اوتر اكزومبل قالك حسب لا ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 فاكتور 1 sur 2 à la puissance n moins 1. moins 1. alors اول حاجه تنمشي لهاد لو نومبر هذا. هاد لو نومبر هذا عندي لو نوميناتور ديالو صغر من الدينوميناتور, يعني بويسكو غنكتب ليه بويسكو 1 demi est borné entre moins 1 et 1, ياك المحصور بناقص 1 1. علاش؟ لان البسط صغر من المقام. الوغ اشنو ليميت ديال 1 demi à la puissance n اش غتكون شحال تتساوي 0. اذا قلنا هذه تتساوي 0. 0 فوا 3 هي 0. شنو غيبقى لنا كوم ريزولتا؟ moins 1. جو كخوا سي كلير هاد المساله هادي. لكن هذاك لا باز borné entre moins 1 et 1. اما الا كان كبر من 1 فان لا ليميت ديالو على بويسونس ان هي بلس لانفيني. كيفاش كبر من 1؟ بحال 2 بحال 3 بحال 5. الا كانت كبر من 1 راه لا ليميت ديالو هي بلس لانفيني. بحال هكا مثلا ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 على بويسونس ان بلس مثلا 5. مثلا هاد 3 على بويسونس ان شحال لا ليميت ديال عندنا 3 بويسكو نقولوا لهم بويسكو 3 سوبيريور او 1 ياك 3 كبر من 1. الوغ اشنو؟ الوغ ليميت ديال 3 على بويسونس ان شحال قلنا غتساوي بلس لانفيني. دونك هذه بلس لانفيني زيد على 5 هي بلس لانفيني. دونك هاد المسائل هادو الا كان باقي عندك شويه ما مفهومينش مزيان احنا غنشوفوا لي زيكزارسيس وغنحاولوا نفهموهم ان شاء الله مزيان. دونك دابا الفيديو الاول سالا. غادي الفيديو الثاني اللي غادي يكون عندكم مهم كونسيرن لا بروميير كيسيون اللي تتعطى لكم في ليكزامان. شنو هي لا بروميير كيسيون هادي؟ مثلا انا حنا نشوفوا واحد ليكزارسيس. l'exercice. Comme UN est une suite numérique définie par son premier terme U0 est égal à 2, UN plus 1 est égal à 1 demi UN moins 3. أول سؤال عطاوكم montrer par récurrence que pour toute n de n, UN est supérieur strictement à moins 6. Donc هذا غادي نحاولوا نبينو par récurrence. هاد لا كيسيون باغ ريكورونس غندرت ليها 2 فيديو بوحدهم هما اللي غتشوفوا دابا من بعد كيفاش تجاوبوا دائما على لي كيسيون بحال هادو. دونك شنو تتعني يو ان سوبيريور ا موان 6؟ ça veut dire que يو ان est minoré par moins 6. راه كنت فسرت عليكم الا كانت هي سوبيريور ça veut dire que elle est minorée. كانت inférieure ça veut dire majorée. Donc comment on va montrer que UN est supérieur à moins 6 par récurrence. هادشي ان شاء الله اللي غادي نشوفو في لي فيديو اللي غادي ندير الثاني والثالث غادي تلقاو فيه ريزوم. ابري نكملوا لي فيديو ديالنا وندوزو باغ اكزومبل montrer que la suite UN est décroissante et ainsi de suite les questions اللي تجي من بعد في l'examen. Merci.